دكتور، بهاي المرة حنحكي عن موضوع بيثير القلق الاجتماعي، بيعمل قلق بالحياة العائلية. هو الشخير على بساطته، بس هو موضوع جدا معقد. علاجه عن طريق الليزر، كيف ممكن يتم؟ الشخير حقيقة مشكلة منتشرة جدا، ومشكلة اجتماعية بتسبب مشاكل على مستوى المتزوجين كتير. وإحنا الرجال للأسف يعني مش محظوظين زي السيدات، لأن نسبة الشخير في الرجال بتوصل ل70%. نسبة الشخير في السيدات بتبقى 33%، 32 أو 33%. فأنتم محظوظين كتير عننا، وإحنا بنعترف إن إحنا بنشخر أكتر. الشخير مش بس مشكلة اجتماعية، الشخير مشكلته الكبيرة في المرض اللي الشخير بيعبر عنه. الشخير طبعا صوت مزعج بيزعج في النوم، بس الأهم من كده إن الشخير دايما بيكون مربوط بمرض خطير جدا اسمه سليب ابنيا، اللي هو الاختناق أثناء النوم. الشخير ده صوت بيدينا دلالة إن في مشكلة في مجرى الهواء وفي التنفس، وفي صعوبة في دخول الأكسجين لداخل الجسم والخروج. ودي هي المشكلة الأساسية، الاختناق أثناء النوم أو السليب أبنيا. ده بيسبب أمراض لا حصر لها، بداية من أمراض القلب، أمراض السكري، السايكوسيس بيأثر على نفسية الإنسان خلال باقي اليوم، لأنه المفروض وإحنا بننام بيكون في معدل الأكسجين بشكل طبيعي عشان الجسم يقدر يستريح ويستعيد نشاطه. لو ما فيش الأكسجين ده، النوم بيفقد أهميته للجسم في استعادة النشاط، وده بيكون يوم بعد يوم بعد يوم بيؤدي لأمراض حقيقي خطيرة بعد كده. احنا في الدنتال سبا بنستخدم اسلوب غير جراحي، بدون ألم وبدون أدوية وبدون أجهزة تتلبس مزعجة للشخص اللي بيعاني من المشكلة. احنا بس بنستخدم نوع معين من الليزر، ضوء بنعرضه للمنطقة الخلفية من الفم، اللي هي بتتحكم في مجرى الهواء من الداخل، بدون تخدير بدون جراحة. اللي بيحصل ان المنطقة دي كل العضلات بعد ما تتعرض للليزر اللي احنا بنستخدمه، وده بيكون في خلال 3 جلسات، كل جلسة 4 دقايق، فالشخص بيروح على طول على شغله وعلى حياته الطبيعية اليومية. إنما لما نستخدم الليزر ده، اللي بيحصل إن كل المنطقة الداخلية من السقف الحلق والزور بتتسع، بيحصل لها إنها كل الأنسجة بترجع تاني مشدودة بالشكل الطبيعي، ما بيبقاش فيها ارتخاء. ففي أثناء النوم بتبقى مفتوحة كفاية لدخول الهواء وخروجه، فبنقضي على الصوت نمرة 1 والمشكلة الاجتماعية. بس الأهم من كده إن احنا بنقضي على مشكلة الاختناق أثناء النوم، اللي هي السليب أبنيا، اللي حقيقي بتأثر على حياة وصحة الإنسان. يعني دكتور، ب 12 دقيقة فينا نتخلص من الشخير؟ 3 جلسات بالضبط. بالضبط. طيب دكتور، ليش ارتفاع نسبة الشخير عند الرجال أكثر من النساء؟ علشان انتوا دايما احسن مننا، وانتوا محظوظين عننا، نمرة 1. نمرة 2، لان التكوين العظمي في جمجمة الرجل بيبقى تكوينه اكبر واضخم من التكوين للسيدات، زائد ان حجم العضلات والروابط في خلف الفم، اللي هي بتبقى مسؤولة عن فتح مجرى الهواء في الرجال، بتبقى أسمك من وجودها في النساء. دكتور، نسبة الشفاء من المرض هي نسبة عالية؟ يعني كل الحالات اللي بتخضع للليزر قابلة للشفاء؟ لو في تشخيص صحيح لسبب الشخير طبعا بتبقى أكثر من 85%، ودي نسبة رائعة في أي علاج طبي، إن احنا نقول أكثر من 85% من الحالات بيحصل لها شفاء تام من الموضوع. الدكتور المتخصص في الأنف والبلعوم والحنجرة هو الدكتور اللي قادر يحدد إنه هيدا حالة الشخير قابلة للعلاج عن طريق الليزر أو لا؟ أو مين الدكتور المتخصص؟ طبيب الأسنان المتخصص في
نفس الاسلوب المتخصص في امراض التنفس والنوم، لان في تخصص في امراض النوم والتنفس، والمتخصص في الليزر. طبعا اطباء الانف والاذن والحنجره دول طبعا ممكن يقدروا تشخيصه بسهوله، انما للاسف اختياراتهم في العلاج بتبقى دايما جراحيه، مش زي اختياراتنا احنا المتخصصين في الليزر. دايما بنتخصص في العلاج الغير جراحي، لان ما بيبقاش فيه الم مش محتاج جراحه. دكتور، إذا ما توفر الطبيب المختص أو إذا كان أي مريض ما بيعرف طبيب مختص، في فحص أو يعني نوع من الفحوصات بيجريها بيعرف إنه هاي الحالة قابل للعلاج عن طريق الليزر أو لا؟ يعني في فحص معين ممكن يجري المريض؟ طبعا، بس الفحص مش شخصي، ما يقدرش شخص يفحص نفسه. لا. لازم يجي لازم يروح لطبيب الأسنان المتخصص في الموضوع ده ويسوي له فحص، وهيقول له على طول هل هو حالته مناسب فيها العلاج بالليزر أو أشياء تانية. شكرا دكتور، يعطيك العافية.